نصايح للنسوان بالبيوت، لانه بعد في عنا كم يوم ببلش كاس العالم، ونحن كاس العالم بننطره كل 4 سنين مرة. واحد، كل يوم في مباريات. اثنين، كل المباريات مهمة. ثلاثة، كل شي بدك تحكوه بتأجلوه لبعد المباريات. أربعة، صوت المذيع والجماهير هالشي بيطربنا، ما في شي اسمه وطي الصوت. خمسة، ما تسألي شو يعني تسلل، ولا وحدة تسأل جوزها أو خطيبها مين أهم أنا ولا المباريات، لأنك حتزعلي من الجواب. سبعة، رونالدو وميسي ما بيلعبوا بالمنتخب الإسباني. ثمانية، المسافة بين الزلمة والتلفزيون يعتبر مجال جوي عسكري، ممنوع الاقتراب منه أبدا. تسعة، إذا بينت بنت حلوة على الكاميرا وبعتت بوسة، الزلمة اللي بيكون عم يحضر ما خصه، ما تطلعي فيه بنظرة الاتهام، هيك المخرج بيكون بده. 10، إعادة الجول أهم من الجول نفسه. 11، وهيدا الأهم، تشجيعك لفريق بيلعب ضد فريق جوزك أو حبيبك بتعتبري إنه انتهت العلاقة. وشكرا.